عندي بنية تسوى الدنيا والكون، أحبها هواي هي النفس بيه. ردت من الله شي يسعدني فد يوم، ونطاني بنية يا أجمل هدية. هيج بنية حلوة وتضوي بالبيت، ونور البيها أحلى من الثريا، عطر وورود عجزت كل الأوصاف، ومثل لعابة حطنها بإيديا. عسل محتار بيها الوصف والناس، ومنها تقول كان سر الخلية. إذا صارت لي هي الزينة بالبيت، بعد وين أنا أخلي المزهرية؟ كبيرة بعيني غطت كل الشموس، ورتبة العدها مثل العسكرية. إذا وقت التخرج أني موجود، على طولي أقف واخذ تحية. عمت عيني اللي يغثك يا ضوى العين، وإذا دموعك تصب أفتح قضية. وإذا واحد يزعلك ويل يا ويل، لخلي يذوق أضعاف الأذية. صحبتك أعتقد مليانة أسرار، ومن تكبر تبين شنهي هي، ومن تكبر تبين شنهي هي.